ازيكم عاملين ايه؟ معاكم نورهان محمود بفيديو جديد من سلسلة Compare and Contrast. الجديد معانا في القناة، السلسلة دي غرضها إنها تقارن بين أشهر الوصفات على الإنترنت علشان تسهل عليكم الاختيار. فلو عجبتكم فكرة القناة ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب وشير، ولو عايزين يظهر لكم كل الفيديوهات الجديدة دوسوا على زرار الجرس. ولو عندكم أي وصفة عايزيني أجربها اكتبوها في الكومنتس، وأكتر كومنت هيجي عليه عدد لايكات إن شاء الله هنفذ الوصفة اللي مطلوبة. النهاردة هنعمل مع بعض وصفة البراونيز بطريقة تيستي وطريقة The Stay at Home Chef. هتلاقوا لينك الوصفات الأصلية في الفيديو من فوق، والمكونات بالتفصيل تحت الفيديو في صندوق الوصف. البراونيز من الوصفات الغنية جدا بالشوكولاتة، بس لو عملتيها صح هتطلع معاكي مظبوطة جدا، ولو عملتيها مش مظبوطة قوي هتطلع دسمة وتقيلة جدا ومش هتقدروا تاكلوها. فلو انتم من محبين الشوكولاتة أكيد الفيديو ده هيعجبكم جدا إن شاء الله. هنبدأ مع بعض بطريقة تيستي. هنجيب الزبدة وعليها الشوكولات شيبس دي نصف محلاة، نحطهم في الميكروويف، وبعدين لما تهدى خالص نقلبها لغاية ما توصل للقوام ده. وبعدين هنحط السكر، وبعدين هنحط السكر البني، وبعدين الفانيليا والبيض. هتلاقوا بالظبط تفاصيل المكونات تحت الفيديو في صندوق الوصف. والملح. قلبهم كلهم مع بعض الأول بالمضرب الشبك لغاية ما يمتزجوا كلهم ويوصلوا القوام ده. وبعدين هندخل الدقيق، وندخل كمان كاكاو خام علشان ما يبقاش فيه أي كتل، ونقلبهم دلوقتي بالسباتولا أو بمعلقة زي ما نحب لغاية ما توصل للقوام ده. وبعدين هحط كمان شوكولات شيبس علشان تكون طرية كده من جوه. وبس كده. دلوقتي هرش القالب بتاعي واحط عليه ورق زبدة، وهنزل بالخليط بتاعي. هو هنا الخليط ده تقيل شوية، وبعدين هحطها في الفرن على درجة حرارة 180 لمدة من 35 دقيقة ل40 دقيقة. وما تطلع هسيبها خالص تبرد، وبعدين ابتدي انقلها من القالب. هنا شكلها بعد ما بردت خالص. تعالوا نشوفها مع بعض من جوه كانت عاملة ازاي. هقطعها دلوقتي طبعا وهي باردة تماما، هقطعها لمربعات. وده كان شكلها من جوه. هي من جوه يعني طرية خالص، ومن بره كريسبي. تعالوا بقى نشوف مع بعض طريقة The Stay at Home Chef. جابت زبدة سايلة وعليها سكر، تقلبهم مع بعض كويس، تضربهم كويس لغاية ما يمتزجوا خالص. وبعدين حطت البيض والفانيليا وضربتهم كويس جدا. قعدت تقريبا 5 دقايق تضربهم لغاية ما وصل للقوام ده. وبعدين هنا الشوكولات دي شوكولات حليب وسايلة خالص، نقلبهم مع بعض. وبعدين هنحط الدقيق والكاكاو ونقلبهم بالسباتولا. وبعدين برضو هنحط الشوكولات شيبس دي شوكولات شيبس ميلك شوكولات شيبس. وأنا هنا كنت نسيت أحط الملح، فحطيت الملح وبعدين قلبتهم كويس. ودلوقتي هحطهم في القالب. هعمل القالب نفس القالب التاني بالظبط. هحط سبراي، وبعدين هحط الورق الزبدة. هحط واحدة بالطريقة دي وواحدة عكسها علشان الكيك يطلع معايا كويس، أو البراونيز يعني تطلع معايا كويسة. وهنا هعمل الأطراف، وبعدين أحط الخليط بتاعنا في القالب
وبرضه هحطها في الفرن على درجة حرارة 180 لمدة 30 دقيقة. وده شكلها وهي في الفرن. وده شكلها بعد ما بردت خالص وقطعتها. تعالوا بقى نشوفها من جوه كانت عاملة ازاي. اهي هنا بعد ما طلعت من الفرن وبردت تماما قطعتها برضو مربعات. هي هنا دي كانت سمكها مظبوط جدا ومن فوق كريسبي. تعالوا نشوفها من جوه، طرية من جوه جدا ومظبوطة جدا من بره. قطمت حتة منها عشان اوريها لكم من جوه، جميلة جدا من جوه. دلوقتي بقى جه وقت المقارنة. تعالوا نشوف مع بعض الاتنين طلعوا شكلهم ايه وطعمهم ايه وقوامهم ايه. تعالوا نقول بالتفصيل. المدة، طريقة تيستي أخدت وقت أقل من طريقة The Stay at Home Chef، لأن The Stay at Home Chef ضربت البيض كويس وضربت السكر كويس فأخدت مدة شوية. توافر المكونات، الاتنين مكوناتهم واحدة وبس محتاجين الشوكولات هي اللي ممكن تكون الإضافة اللي مش عندنا. الشكل، طريقة تيستي كانت تخينة شوية على القالب، هما محددوش بالظبط القالب المفروض نستخدمه حجمه قد ايه، فالكمية لو هتعملوا نفس الكمية دي حطوها في قالب أكبر شوية من القالب ده. لكن طريقة The Stay at Home Chef كان شكلها مظبوط جدا من بره وقوامها كويس، حتى العجينة كانت أخف كتير من طريقة تيستي وسمكها كويس جدا. الطعم، طعم طريقة تيستي كانت مليانة سكر، يعني كانت دسمة جدا وكانت مسكرة جدا، حسيتها تقيلة قوي. حتى لو كانت أرفع من كده برضو السكر فيها عشان حاطين سكر بني وسكر أبيض، السكر فيها كتير جدا. طريقة The Stay at Home Chef والله الطعم بتاعها فاجئني، لأن أنا بحب أكتر في الحلويات الشوكولاتة نصف محلاة، بس الشوكولات هنا الميلك شوكولات ظبطت معاها قوي وكان طعمها أحلى كتير. ولو انتوا من محبين الشوكولات هحطلكوا لينك الفيديو بتاع المولتن كيك ولينك الفيديو كمان بتاع الشوكولات موس، واتفرجوا عليهم وقولولي رأيكم فيهم ايه، وقولولي تعليقاتكم في الكومنتس وأنهي طريقة عجبتكم أكتر في البراونيز. باي باي.